واحد بيقول إني رجل كبير ومريض وابني يشتغل ولم يعطيني فلوس لكي أصرف على إخواته والمنزل، ويقول إني أرسلت سؤال إلى قداسة البابا وقال لي لا تعطي والدك فلوس. يا ابني أدي آلاف شهود هم. أنا معقول أقول له ما تديش والدك فلوس يصرف؟ وقال له ما تديش والدك فلوس واشتغل واصرف على نفسك. لا يا ابني لا، ده السيد المسيح لام الكتبة والفريسيين في متى 23 علشان قالوا إن اللي يقدم فلوسه قربان يعفى من إكرام أباه وأمه، فالمسيح لامهم على هذا. وإكرام الأب والأم هو أول وصية في العلاقات البشرية. يعني الوصايا العشر 4 خاصين بالله و6 خاصين بالعلاقات مع البشر. فال4 الخاصين بالله أولهم لا تكن لك آلهة أخرى أمامي، وبعدين لا تصنع لك تمثالا منحوتا وتعبده، وبعدين تذكر يوم السبت اللي تقدسه ولا تنطق باسم الله باطل. دول ال4 الخاصين بربنا. وصية 5 اللي هي أول العلاقات البشرية اكرم أباك وأمك، قالها الله قبل أن يقول لا تقتل ولا تزني ولا تسرق. تصوروا، اكرم أباك وأمك قبل ما يقول لا تقتل ولا تسرق ولا تزني. لا تقتل دي الوصية السادسة ولا تزني دي الوصية السابعة، لكن نمرة 5 اكرم أباك وأمك. وبولس الرسول في الرسالة إلى أفسس إصحاح 6 آية 1 بيقول اكرم أباك وأمك التي هي أول وصية بوعد. أول وصية بوعد، لأن قال بعديها لكي تطول أيامك على الأرض. فإذا كان الأب محتاج لابد الابن يعطيه. وبولس الرسول بيقول من أهمل خاصته ولا سيما أهل بيته فقد أنكر الإيمان وصار شرا من غير المؤمن. تقول لي إنك مؤمن وما تكرمش أبوك وأمك، آية تانية، يبقى إيمانك ما ينفعكش. فقد أنكر الإيمان وصار إيه؟ شرا من غير المؤمن. لا الواد إذا بدكش فلوس قول لي تاني وأنا أشد ودانك. اللي ما بتسمعش